السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة اللي غادي نحاولوا نخدموا فيها هذا l'exercice الخاص ب les agrégats monétaires اللي داخلين في الموديل ديال l'économie monétaire ديال S3. كيف ما عودتكم دائما، قبل ما كنخدم اي exercice ضروري كنحاول نعطيكم واحد ال partie او كنشرح لكم ال cours باش هكا تكون فهمتي ال cours ودرتي ليه l'application في هذا l'exercice. Donc نبداو على بركة الله. L'exercice ديالنا طالبين منا في ال travail à faire نحسبوا la valeur ديال les billets، طالبين منا نحسبوا la monnaie divisionnaire، وطالبين منا نحسبوا M1، وطالبين منا نحسبوا la valeur des autres actifs monétaires. Donc هادشي كامل غادي نتعرفوا على المعنى ديالو عاد نقدروا نخدموا هاد l'exercice ديالنا. Donc بما ان حنا كاينين في الموديل ديال l'économie monétaire، ضروري خصك تعرف شنو هي la masse monétaire. بالنسبة لنا غنعطيك تعريف بسيط بزاف باش ما نقويش عليك. بالنسبة لنا la masse monétaire هي ديك ال quantité ديال الفلوس اللي كيدوروا في l'économie ديالنا، يعني هو المجموع ديال الفلوس اللي كيدوروا عندنا في واحد الاقتصاد ديال شي دولة بحال par exemple بحال المغرب في واحد la période. و généralement باش نحسبوا هاد la masse monétaire، يعني باش نعرفوا شحال ديال الفلوس كيسيركيلو عندنا في البلاد، كنحسبوها à travers واحد ثلاثة ديال les agrégats اللي كنسموهم les agrégats monétaires، وكنرمزوا لهم بالحرف M اللي جاية من la masse monétaire. عندنا اول حاجة كنحسبوها la masse monétaire اللي هي كنسموها M1 ديالنا. Généralement هاد M1 شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها la monnaie fiduciaire وكنلقاو فيها la monnaie scripturale. كنحسبوا M2. M2 شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا M1 اللي حسبنا قبيلة plus كنزيدو عليها les placements à vue. عاد كنحسبوا M3 اللي هي la masse monétaire au sens large ديالها، اللي كتساوي لنا M2 كنزيدو عليها autres actifs monétaires او اللي كنسموهم les placements à terme. دابا اجي نتعرفوا على كل agrégat شنو كيكون فيها. نبداو ب M1 حيت قلنا دائما الحساب ديالنا كيبدا دائما من M1، نقطة الانطلاق ديالنا هي M1. M1 بالنسبة لنا شنو كنلقاو فيها؟ جوج د الحوايج، كنلقاو فيها la monnaie fiduciaire وكنلقاو فيها la monnaie scripturale، جوج الحوايج. La monnaie fiduciaire كيف كتعرفوا هي المجموع ديال les billets او الفلوس en papier plus la monnaie divisionnaire او la monnaie métallique، يعني الفلوس اللي من الاوراق بحال 20 درهم، 50 درهم اللي كنسموهم les billets، وعندنا la monnaie métallique بحال 5 دراهم، 10 دراهم، 2 دراهم، درهم. Généralement الشباب في les exercices غتردوا البال واش عطاوكم هذه الكلمة ديال les encaisses des banques. الا عطاوكم هذه الكلمة ديال les encaisses des banques في l'exercice، راه كنقصوها من هاد les billets et la monnaie divisionnaire عاد كنحسبوا la monnaie fiduciaire. Donc هادو les encaisses des banques راه ما كنزيدوهمش، راه كنقصوهم. انا كاتب لكم à déduire، صافي. الا ما تعطاوش لكم راه ما عندكم ديروا بهم. وعندنا la monnaie scripturale اللي هي les dépôts à vue، soit حطيناهم في la BAM او لا حطيناهم في les banques او لا حطيناهم في CCP او لا حطيناهم في ال trésorerie، مهم dépôts à vue. ركزوا على هذه الكلمة ديال à vue، هذه اللي كتهمنا حيت غنشوفوا واحد الانواع اخرين ديال les dépôts ما داخلينش هنا. دائما هذه الكلمة هي اللي كتهم، الكلمة المفتاحيه الشباب هنا هي هاد à vue. Donc les dépôts à vue، كاين des exercices اخرين تقدروا تلقاو فيهم dépôts à vue او لا تقدروا تلقاو compte courant او لا تقدروا تلقاو compte chèque او لا compte à vue او لا encore dépôt à vue. Donc جميع هاد الكلمات اللي قلت لك دابا هنا راه كيعنيو نفس المعنى، كيعنيو dépôt à vue اللي هي compte courant، compte chèque او لا compte à vue. هادو كلهم فين ما سمعتي هاد الكلمة راه كتعني نفس المعنى واللي كترجعنا la monnaie scripturale. Donc la monnaie scripturale غتلقاو soit dépôt à vue او لا هاد اللعيبات اللي كاينين هنا. صافي. فاش كنحسبوا هادو، هذه هي M1 ديالنا. دابا كندوزو نحسبوا M2. M2 شنو كتساوي لنا؟ كيف قلنا هي M1، يعني هاد اللعيبات كامل اللي حسبنا قبيلة شنو كنزيدو عليهم؟ كنزيدو عليهم دابا les placements à vue. قبيلة كانوا عندنا les dépôts à vue، دابا عندنا les placements à vue. Généralement les placements à vue كيكون عندنا فيهم جوج، كاين عندنا compte d'épargne auprès des banques او اللي كتلقاه في des exercices compte sur carnet، نفس المعنى. وكاين عندنا النوع الثاني هو compte sur livret auprès de la Caisse d'épargne nationale. هذه هي M2. M2 كتساوي هادشي كامل ديال M1 plus les placements à vue. دابا غندوزو ل M3. M3 شنو كتساوي لنا؟ M2، يعني M2 يعني هادشي كامل اللي شفنا من هنا حتى لهنا، يعني M2 plus كنزيدو عليها autres actifs monétaires او اللي كنسموهم les placements à terme. قبيلة كانوا عندنا les placements à vue، تبعوا هاد الكلمات الشباب راه هما المهمين. دابا كيتسموا هادو les placements à terme. هنا غنلقاو هاد الكلمة ديال à terme. مناش كيتكون هاد autres actifs monétaires؟ كيتكون بزاف د الحوايج اللي هما هادو حاط لك انا هنا. اول حاجة عندنا compte à terme او لا dépôt à terme، فهمتي؟ Donc هاد الكلمة قبيلة كانت عندنا à vie، راه كانت الفوق، دابا à terme. Donc compte à terme او لا les bons de caisse او اللي كنسموهم les bons à échéance fixe. وعندنا عاوتاني les titres OPCVM monétaires. ركزوا على هذه الكلمة ديال monétaire. الا عطاوك هنا اكسيون او لا obligation ما كناخذوهاش بعين الاعتبار، كنخدموا بال monétaire. وعندنا dépôt en devises، يعني ال devises ديالنا حتى هو كيكون داخل في ال M3 plus-valeur donnée en pension. وعندنا les certificats de dépôt à durée résiduelle inférieure ou égale، خص تكون قل او كتساوي عامين. الا عطاك اكثر من عامين ما كندخلوهاش في الحساب، صافي. واخر حاجة عندنا dépôt à terme، هاد الكلمة ديال à terme auprès de trésorerie. من هنا الشباب كيف قلت لكم، هاد الكلمة ديال à terme une fois تلقاها في اي حاجة راه خاصة بال M3. Donc هذه هي ال M3 ديالنا. كنحسبوا ال M1 اللي داخلين فيها هاد اللعيبات، من بعد كنحسبوا ال M2 اللي كتساوي هاد ال placement à vie plus داكشي اللي حسبنا كامل في ال M1، وكنمشيو نحسبوا ال M3 اللي كتساوي لنا M1 plus M2 plus هادشي كامل اللي قلنا هنا. هنا الشباب كاين بعض المصطلحات تقدروا تلقاوهم في les exercices ويقدروا يتلفوكم، من بين منهم M1. بعض المرات كتلقاوها في l'exercice معطيه لك محسوبه، كيقول لك la masse monétaire au sens strict او لا كيقول لك la masse monétaire au sens étroit. Donc الا لقيتي la masse monétaire au sens strict او لا la masse monétaire au sens étroit راه كيقصد لك M1، يعني هادشي كامل اللي عندك هنا راه عاطيه لك في هذيك هادي. وعندنا المصطلح الثاني اللي خصكم تردوا ليه البال فاش كنتكلموا على M3. M3 كنسموها la masse monétaire au sens large. بعض المرات في les exercices ما كيعطيكش M3، كيقول لك par exemple la masse monétaire au sens large égale وكيعطيك ال montant ديالها، هذيك هي M3 نيت، صافي. وكاين عاوتاني بعض المصطلحات كنطلقوهم على M1 و M2 M3، خص ضروري تكون عارفهم. Donc عندنا M1، داكشي كاع اللي كاين في M1 اللي شفنا قبيلة كيتسموا هادوك، كيتسموا les actifs liquides divisibles transférables. عقلوا على هاد الكلمات، لان بعض المرات في les exercices كيعطيك هاد الكلمة بحال هكا، ما كيعطيكش M1 كتساوي ال montant، كيقول لك les actifs liquides divisibles et transférables كتساوي قدا وقدا. Donc خصك تكون عارفها، راه هذيك هي اللي كنقصدوا بها M1. عندنا M2 تقدر تلقاها actif liquide non transférable، صافي. Donc هذه actif liquide transférable، M2 actif liquide non transférable et rapportant un rendement، يعني كيعطينا واحد par exemple les intérêts. عندنا M3. M3 شنو هي؟ Les actifs monétaires moins liquides. هذه كانت liquide transférable divisible، M2 l'actif liquide non transférable. عندنا M3 les actifs monétaires moins liquides avec un coût de transaction significatif، يعني ملي كنبغوا نحولوهم الفلوس كنخسروا فيهم واحد شوية وكيكونوا حتى هما non transférables و non divisibles، صافي. Donc هادو هما التعاريف ديال M1 و M2 M3، خصكم تردوا لهم البال لان كيحطوهم في les examens. بعض المرات ما كيعطيكش M1 بالسميه ديالها وكيعطيك هاد السمية او السمية اللي شفنا قبيلة، كيقول لك la masse monétaire au sens étroit، donc غتعرف انت راه هي M1، صافي. دابا فاش تعرفنا على هادشي كامل، دابا اجي نخدمو l'exercice ديالنا. Donc عطينا les données كلهم محطوطين هنا. السؤال الاول قال لك حسب لنا ال total ديال les billets. Donc حنا خصنا نحسبوا les billets. Les billets فين داخلين؟ داخلين عندنا في M1. Donc اول حاجة حنا في هاد l'exercice غادي نقراو وغادي نخرجوا les données بعدا ديال ال M1، يعني دوك كيدخلوا في M1. انا حاط لك هنا la formule ديال M1 كيفاش كنحسبوها. كيف قلنا la M1 كتساوي، كتكون لينا من la monnaie fiduciaire ومن la monnaie scripturale. اجي نخرجوا بعدا les éléments عندنا هنا ديال M1. اول حاجة عندنا ديال M1 الاول عندنا total des placements à vie، هذه ما داخلاش في M1، ما عندناش هنا. ثانية compte à terme، شنو قلت لك؟ هذه الكلمة ديال à terme دائما كتكون في M3. Total des dépôts à vie ها هي عندنا هنا. Donc ال total ديال هادو، اول حاجة عندنا هي total des dépôts à vie 784,398. عندنا les titres OPCVM، هذه ما داخلاش عندنا في M1. عندنا ال total des billets et de la monnaie scripturale، يعني هادو داخلين في M1. Donc هاد ال donnée رقم اولا المعطى رقم 2. عندنا dépôt à terme، كيف قلنا هاد الكلمة ديال terme. À terme كتعني M3. هنا عطينا عاوتاني M1 شحال كتساوي. هنا مباشرة عطينا M1 شحال كتساوي، donc M1 كتساوي 1,128,693. هنا عندنا dépôt en devises ما دخلش في ال M1، valeur donnée en pension ما دخلش في M1، certificat de dépôt ما دخلش في M1. Donc هادو هما les données اللي عندي خاصين بال M1 ديالي. دابا انطلاقا من هاد les données غادي نجاوب على السؤال ديالي. دائما كتعاود تعاملوا مع هاد les exercices بنفس الطريقه، حط بعدا les éléments ديال M1 عاد تقدر تجاوب على les données. Donc قال لنا حسبنا ال total ديال les billets. اول حاجة عندنا كنعرفوها حنا، عندنا هاد الجملة الاولانيه، ال total ديال les billets plus la monnaie scripturée كتعطينا 1,025,000. Donc نستغلوا هاد المعطى، عندنا ال total des billets plus la monnaie scripturée. شنو هي la monnaie scripturée؟ الا لاحظتي معايا هنا في هاد هنا راه هي dépôt à vie، يعني ال total ديال دوك les dépôts à vie. Donc انا غنبدل هاد الكلمة ديال monnaie scripturée وغندير بلاصتها total dépôts à vie. علاش؟ غير باش نستغل هاد المعطى الاولاني اللي لقينا قبيله. Donc عندي ال billet plus dépôt à vie، ال total ديالهم كيعطينا 1,025,404، صافي. يعني هاد استعملنا غير هاد المعطى الاولاني، بدلنا غير دابا التسميه. Donc وحنا كنعرفوا بلي ال total ديال dépôts à vie كيساوي لينا 784,000. Donc ال total ديال les billets كنقلب عليه plus هاد total dépôts à vie، نعوضو ب la valeur ديالو اللي هي 784,398، كتساوي 1,025,404، صافي. Donc ال total des billets غنحول هذه للجهة الاخرى وغنقصها من مليون. Donc غتولي عندي 1,025,000 ناقص 784,000 غتعطيني 241,006.5. Donc هادو هما ال total ديال les billets ديالي انطلاقا غير من les données ديالي. Une fois كتفهم ال M1 كيفاش كتكون راه غتقدر تخرج هاد النوع ديال les exercices. السؤال الثاني قال لك حسب لنا la monnaie divisionnaire. Donc السؤال الثاني قال لك حسب لنا la monnaie divisionnaire. حنا كنعرفوا وصلنا بعدا في السؤال الاولاني وحسبنا total ديال les billets. Donc انطلاقا من هاد المعطيات اللي عندنا، هاد اربعة المعطيات، كنعرفوا ان M1 شنو كتساوي. هاد M1 شنو كتساوي عندنا؟ هادي كتساوي la monnaie fiduciaire اللي كتكون لنا من les billets plus la monnaie او la monnaie métallique. Donc M1 كتساوي les billets plus la monnaie divisionnaire plus total dépôts à vie. هنا الشباب بلاتي نحيد واحد au prix. Donc جميع المعطيات راه عندنا. شنو عندنا؟ اول حاجة كنعرفوها في la formule ديالنا ان M1 كتساوي les billets plus la monnaie divisionnaire، هادو بجوج قلنا كيتسموا la monnaie fiduciaire، plus total dépôts à vie اللي قلنا هي la monnaie scripturée. Donc هادو هما المعطيات ديالنا. كنعرفوا ان M1 انطلاقا من les données كتساوي 1,128,000. عندنا les billets حسبناها قبيلة 241,000 زائد la monnaie divisionnaire زائد total dépôts à vie اللي هي 784,000. Donc la monnaie divisionnaire ديالنا كتساوي 103,288.5. السؤال رقم 3 قال لك حسب M2. بالنسبة لنا M2 شنو قلنا كتساوي؟ هي M1 plus les placements à vue. الا لاحظتوا معايا في هاد l'exercice حنا déjà كنا حسبنا اولا déjà عطينا M1، ها هي كاينه هنا انطلاقا من المعطيات. وعندنا اول معطى عندنا ها هو ال total des placements à vie، déjà هما حاسبينو لينا، déjà حاسبينو عاطينا. Donc total des placements à vie هو 177,271. Donc هناونا بوحدو هو اللي كاين. Donc M2 شنو كتساوي عندي؟ كتساوي هي M1 اللي هي 1,128,000 زائد 177,271، اللي ال total ديال M2 هو 1,305,964. السؤال رقم 4 قال لك حسب ليا او لا حسب la valeur ديال les autres actifs monétaires اللي كيكونوا داخلين في ال M3. هذه هي la liste ديالهم اللي كيكونوا عندنا. Donc حنا غنشوفوا هاد l'exercice شنو عندنا. قلنا total des placements à vie هذا كيدخل في M2، ما داخلش عندنا. اول حاجة عندنا compte à terme، ها هو compte à terme et bons de caisse. Donc اول حاجة عندي هي 127,495. Total des dépôts à vie قلنا كنستعملوها في M1. Titres d'OPCVM هذه monétaire، donc داخله عندي plus 82,000. Total des billets et de la monnaie scripturée هذه استعملناها في M1. Dépôt à terme قلنا دائما هذه الكلمة ديال dépôt à terme راه généralement كتكون في ال M3، 12090. عندي M1 راه هي M1. Dépôt en devises ها هي. Déjà عندي هنا, donc عندي 51655. عندي valeur donnée en pension اللي هي 12635. Certificat de dépôt à durée résiduelle supérieure, هنا لاحظوا معايا الشباب على ال page فين كاين هاد supérieur ou égal à 2 ans. هادي راه ما داخلاش هنا, حيت شنو قلنا حنا على هاد les certificats؟ الشرط ديالهم خصهم يكونوا inférieur ou égal. ردوا البال لهاد الشرط ها هو. Donc غنجمع ال total ديال هادو كلهم, غيعطيني autres actifs monétaires كيساوي 286087. السؤال رقم 5, هنا قال لك حسب لنا total او la valeur des certificats de dépôt à durée résiduelle inférieure ou égale à 2 ans. حنا قبيله حسبنا les autres actifs monétaires وعندنا M2 déjà حسبناها. Donc حنا كنعرفوا ان M3 شنو كتساوي؟ M3 كتساوي هي M2 plus les autres actifs monétaires. وهاد les autres actifs monétaires, normalement déjà كتكون داخله فيهم ال certificat. حنا في هاد الحاله ديالنا راه ما داخلاش فيهم ال certificat, donc غندير plus certificat de dépôt à durée résiduelle inférieure, هنا راه inférieur à 2 ans. Donc ما بقى ليا الا نعوض ب les données ديالي. عندنا M3 déjà كاينه معطيه في les données, ها هي 1600000. M2 déjà حسبناها, plus autres monétaires déjà حسبناها, plus certificat اللي كنقلبوا عليها. Donc certificat كتساوي 1,600,000 ناقص 1,300,000 ناقص 286000, كتعطيك 30372. هذه هي الطريقه باش كنجاوبوا على هذا النوع ديال les exercices. يكفي انك تكون فاهم كيفاش كنحسبوا M1 ومناش كتكون, وكيفاش كنحسبوا M2 ومناش كتكون, وكيفاش كنحسبوا M3 وشنو هما les composants ديالها. الا maîtrisيتي هذا الشيء, جميع هاد الانواع ديال هاد les exercices غيبقاو يجوك ببساطه. Donc هادشي اللي كان في الحلقه ديال اليوم. كنتمنى ان تكون نالت الاعجاب ديالكم واستفدتوا معايا فيها. حاول تpartagerها مع الاصدقاء ديالك باش تعم الفائده. والى حلقه اخرى, السلام عليكم.